يسعد صباحكم متابعيني، واهلا وسهلا بكم في قناتي، قناة مطبخ غيداء. هنا سويت هذا الفيديو اللي صار ترند على التيك توك واللي حبيت اجربه واشوف الطعم مالته. اخذت هنا تقريبا ملعقة واحدة من الزعتر وبيضتين ضفتهم، لكن ما ضفت زيت زيتون. اساسا الفيديو هذا ينضاف الى زيت زيتون، بس انا ما ضفت، حبيت ارش زيت زيتون بالمقلايه. طبعا رشيت زيت زيتون وخليت هذه الوجبة، وجبة الفطور الصباحية، وضفت ايضا جبن داخل هذه الوجبة حتى نشوف الطعم مالتها شلونه ونشوف الناس المخبوص عليها واللي اغلب الناس سوتها، يعني خلينا نشوف الطعم مالتها. طبعا بعد ما سويتها هنا خليت الجبن وشفتوا انتم شلون كانت مستوية من تحت. راح نقلب الصفحة الثانية على صفحة الجبن لحتى تستوي تماما ويسيح الجبن داخل البيض. ما اوصف لكم، يعني من خلصت وذقت الطعم مالتها رهيب الى درجه، يعني يا ريت تجربوها وتشوفون الطعم مالتها، يعني خيال الى درجه. يعني فعلا اللي اخترع هاي الاكلة انسان ذكي وشاطر. فيعني الصراحة يعني كلش طيبة، وجبة مشبعة للنهار كله بالنسبة لي، حتى الاهل الدايت يعني بالنسبة لهم، لانه ما فيها دهون، وايضا الجبن اللي هو قليل الدسم يعني. فان شاء الله تستمتعون بيها وتجربوها وتشوفون طيابتها. شكرا لكم، مع مطبخي مطبخ غيداء.